السلام عليكم، صباح الخير. الساعة 11:24 دقيقة، 10 6. هيا قافلة الصمود، قافلة الصمود، قافلة الصمود، قافلة الصمود تمر الآن. تحية للشعب الجزائري، تحية لهم برشا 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 برشا، كيف ما يقولوا خطة توانسة. بارك الله فيكم، بارك الله فيكم. لبيك يا قدس، لبيك يا قدس، لبيك يا قدس، لبيك يا قدس. او ايضا خوتنا الجزائريين بارك الله فيهم، حياهم غابة جدايم، متفقين لغابة جدايم. واي واحد يبي يقدم المساعدة يمشي لغابة جدايم يقدم لهم عون المساعدة، سواء مادي ولا معنوي، لان اليوم بيكونوا مقرتهم في الغابة. بارك الله فيهم والله، بارك الله فيهم والله. يا شهيد ارتاح ارتاح، سنواصل الكفاح. يا شهيد ارتاح ارتاح، سنواصل الكفاح. يا شهيد ارتاح ارتاح، سنواصل الكفاح.